البنات، جيت لكم بواحد الفيديو جديد، واحد السيده، واحد ال cliente. ها انتم البنات، راه غنبدا نقول لكم ملي كيجيو عندي ال clientes جات من المحمديه. ها انتم البنات، شوفوا الترطيبه. يلا بدينا لها، قالت لي صوري. ما كنتش بغيت نصور الصراحه، هي قالت لي صوري. انا نوريكم شعرها. انتم شوفوا دابا، سبحان الله العظيم، بديت كندير لها الترطيبه، بدات كتطلق. ها انتم شعرها، شفتوا البنات؟ شوفوا شعرها، ها انتم شوفوا الشعير، هو هذا شعرها. و déjà مقرد لها من هنايا، ها هو التقراد صغير ورشتوه. قولي لهم تقراد مناش. ومناش تقراد اختي؟ انت اللي غتقولي لهم. من شحال هادي وانا كندير الترطيبه من قديم الزمن، ملي بديت كندير البروتين هو اللي خرج ليا على شعري. سمعوا البنات اللي كاينين تيقولوا لي انت قديمه، سمعوا البنات. ماشي قديمه، surtout البنات خاصهم يعرفوا بان البروتين ما كيصلحش للشعر الافريقي. ما كيصلحش ليه، خاص الشعر يكون رطب. Déjà رطب ولا غير ناشف شي شويه، كاين لك السوشوار، يعني كنتصاوب كل ساعه. اما الشعر الافريقي ما تصلح ليه غير الترطيبه. كذب عليك الكاذب اللي يقول لك. كنت درت واحد البنت بروتين البارح، والبارح نهار ثلاث درت لها البروتين، وشعرها تم هنايا وزوين شعرها، ولكن مخرص، فيه التخراص بزاف. ولكن ما نعاودش لكم البنات، تبارك الله كيخرج لها راه الفيديو ديالها، خرج لها رطب رطب مسبسب بلا تصايب. وليت كنضحك وقلت لها غنقول للبنات اللي شعرهم واقف واقف ديال بصح، حتى كنضحك واحد السيده، كنقول لهم نصحهم بالترطيبه، الا كان طبيعي ما مصبوغ ما حتى شي حاجة يديروا الترطيبه، واللي شعرها مصبوغ ومضروب دير بروتين، وتعرف عند من تعطي ولا من تعطي البروتين اللي غيكون زوين. ايوا هذا ما كان. انتم البنات شوفوا دابا الشعير كيفاش كان وكيفاش غادي نردو ان شاء الله. دابا غنرجعوا نديروا الترطيبه. الترطيبه كيف ما زمان. انا رجعت لهم الترطيبه. كيف ما زمان. عرفتي راه المغرب كامل ما كيجيبش الترطيبه من غير رشا بيوتي. لا، رشا بيوتي هي الوحيده. الوحيده، وما سوقاش ليهم، واخا تيقولوا داكشي باقي قديم قديم، راه زوين. كيفاش كيقولوا داك المثل؟ لا والله حتى غزاله تبارك الله. قول داك المثل اختي. داك المثل اللي تيقول القديم جده ولا ما عرفتش. كيقول لك واخا انا قديم لي جده والبالي بالي فرط فيه. شفتوا؟ يلا صافي تجيو حتى هو مرحبا، بقاو متبعين الفيديو حتى الاخر، شوفوا الشعر كيخرج. اختي حرك الشعر بايدك، شوف تبارك الله كي ولا يديا فيها الترطيبه، خدامه اختي الترطيبه انا. ها انت اختي، ها انت الشعورات كي ولاو، شوف داك الشعر اللي كان مقرد، شتيه؟ شتيه هو هبط. عجبك اختي شعرك ولا لا؟ ها بنت المحمديه، شعرك عجبك ولا لا؟ قالت لك اختي جات بيه بحالك، قالت لي ما درتي ليا والو. اللي رجعت للتسعينات عاد باش لقيت راحتي. ياك بعدا رجعنا، ومن الصبر رجعوا للتسعينات، من الصبر رجعوا للورا، خلا هذاك بصح غنختاروا حياة اخرى، ما نختاروش الحياة اللي حنا فيها. المهم البنات هانتوما شوفوا شعرها كي جا تبارك الله، شعرها جا زوين صلع النبي، وهبط ليها مزيان وعجبها مزيان، هي بتصايب ولا بلا تصايب؟ ياك اختي؟ تبارك الله زوين. ها انتم اختي، شوفوا تبارك الله، خاص هي اللي عارف يخدم، غير هي اللي عارف يخدم. والله الا بزاف. هما عندي جوج clientes. اختي شنو قلتي لي على البروتين؟ كتسمعوها شنو قالت؟ قالت لك خرج على شعرها هي وبنتها، حتى هما جايين يديروا الترطيبه، يعني كلشي الناس باغا الترطيبه، واخا الترطيبه ما دايرة حتى حد، دايرة غير رشا بيوتي في المغرب كامل. الله يبارك فيك اختي، بالصحة والراحة، بصحتكم. الله عليك. بالصحة.